بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم غالياتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. عاود طليت عليكم حبيباتي بوصفة شوكولا الطلاء من أروع ما يكون. جبتها لكم طريقة جد سهلة ومبسطة. رائعة نتيجتها كما راكم تشوفوا تجي فيها واحد اللمعة من أروع ما يكون، والبنة مضمونة في هذا الوصفة، والأهم أنه بدون حليب مجفف بدون زبدة. تحضريها فقط في 5 دقائق تكون حاضرة معك، وتتحصلوا على كمية أكثر من 700 غرام تاع الشوكولات الطلاء رائعة جدا. نقولوا بسم الله وعلى بركة الله. عندي كاس تاع سكر عادي، سعة الكاس 220 ملي. عندي هنايا كاس تاع الحليب كنت غليته، ضروري انكم تغليوا الحليب تاعكم الساعة سابقا، تخليوه يبرد وتجيبوا تخدموا به هذا الوصفة. علاه نغليو الحليب؟ باش نتحصلوا عليه يعني يكون معقم، وشوكولات الطلاء تدوم معنا لأطول مدة ممكنة داخل الثلاجة. عندي هنايا كاس تاع كاكاو بني يكون ذو نوعية جيدة. عندي هنايا رشة الملح، ونجيبو هنايا لو بغا ميكسور. اللي ما عندهاش حبيباتي لو بغا ميكسور تقدري ديري بلاندر ولا الاشواغ تصلح، يعني بهذا الاجهزه كامل تصلح معاكم. نتمنى حبيباتي ان شاء الله كامل تسيو الوصفه الرائعه، درت حاله في التيك توك حبيت يعني نديرها معاكم. ومع العلم انه هذا الوصفه كنت درتها قبل، يعني قبل في قناتي عندها عام هذه الوصفه، فقط بواحد الاضافه حصريه دوكا تشوفوها معايا في هذا لا فيديو. نجيو هنا حبيباتي درنا كاس سكر، كاس حليب يكون مغلى مسبقا ونخليوه يبرد، وعندنا كاس تاع كاكاو يكون بني. ضروري انكم تخيروا الكاكاو يكون ذو نوعيه جيده. بالنسبه للكاكاو ما عنديش يعني ماركه معينه، فقط كنروح للسوبرات نقول له اعطيني كاكاو بني النوعيه المليحه كامل، يعطيني فقط يعني بالميزان والنوعيه. كيفاش نعرفوا بلي الكاكاو تاعنا ذو نوعيه جيده؟ تشموا فيه ريحه الشوكولا يعني تذوقوا فيه هذيك الحلاوه في الكاكاو، تعرفوا بلي شوكولاته الطلاء تاعكم تخرج من اروع ما يكون. هنا حبيباتي باستخدام البغا ميكسور نميكسيو جيدا الخليط هذا كما راكم تشوفوا. وهنا في هذه المرحله نضيفوا كاس الا ربع من الزيت النباتي. بالنسبه هنا حبيباتي للزيت رايحين نضيفوها على دفعات، ما نضيفوهاش على دفعه واحده كما راكم تشوفوا، كما نخدموا المايونيز، يعني نضيفوا غير بشويه وفي نفس الوقت رانا نميكسيو حتى نكملوا كامل الكميه اللي هي كاس الا ربع من الزيت. قلت لكم حبيباتي هذه الوصفه دارت حاله في التيك توك، والوصفه هذه مع العلم اني كنت درتها العام اللي فات في قناتي. اللي تحب يعني تشوف الوصفه راح نخليها لك حبيبتي في صندوق الوصف. لتما يعني كانت قناتي صغيره وما داتش يعني حقها من نسبه المشاهده، حبيت يعني نعاودها معكم باش ان شاء الله كامل تستفادوا. راه جاي الدخول المدرسي ان شاء الله يعني تلقاوها كي الحسنه، ديروها يعني في البريوش، ديروها قوتي لوليداتكم في الخبز، ولا يعني رايحه تنفعكم بالبزاف. بعد ما كملت كامل كميه الزيت النباتي نجيو هنايا لهذا الاضافه واللي هي 100 غرام شوكولا. خيروا شوكولا بالحليب النوعيه اللي توفرت عندكم ديروها. انا في الوصفه السابقه اللي درتها العام السابق كنت درت شوكولا مونا 100 غرام، اللي هنا ما كانتش توفرت معايا. عندي شوكولا دادا بالحليب كذلك يعني تجي بزاف بنينه، كنت ذوبتها كما راكم تشوفوا ونضيفها على شوكولاته الطلاء تاعي. هذه الاضافه راح تعطيكم بنه رائعه جدا لشوكولاته الطلاء تاعكم. كما راكم تشوفوا حبيباتي هذا الوصفه خفيف ظريف. كنت درت لكم وصفه سابقه في القناه نالت اقبال ومشاهدات بسم الله ما شاء الله تقريبا 600 الف مشاهده. كامل الناس سيوها وكامل عجبتهم وخلاو لي تعليقات ايجابيه وكامل ادعوا لي. برك يعني فيها شويه مجهود كي نكونوا نطيبوا في النسلي. حبيت ندير لكم هذا الوصفه. هنا حبيباتي هذه الاضافه واللي هي نص كاس اتاي تاع الماء يكون مغلي. بالنسبه لهذه الاضافه كانت اضافه حصريه عندي، يعني كنت انا اول قناه على اليوتيوب درت الاضافه تاع الماء المغلي، واللي هي السر اللي تخلي شوكولاته الطلاء تاعكم تنجح وكذلك ما تتسكرش وتجي بغيونتي. كنت درتها يعني في الوصفه اللي دات اعلى نسبه مشاهده. وضفت هنايا باش نكه شوكولاته الطلاء تاعي درت باتاغون بنكهه البندق، كذلك عطاتها واحد البنه واحد النكهه رائعه كيما ابتيلا تاع برا. تقدروا يعني ديروا باتاغون تاع البندق ولا باتاغون بنكهه الشوكولا كيما تحبوا. ونكملوا نميكسيوها شويه. وهاي لكم هنا حبيباتي شوكولاته الطلاء تاعنا في الشكل تاعها النهائي، خرجت من اروع ما يكون وتحصلنا على كميه الله يبارك.
شوفوا لي هنا حبيباتي لا بغيونس اللي كاين فيها، قوامها يعني رائعه جدا. نتمنى ان شاء الله كامل تجربوها كما جربتوا الوصفه يعني السابقه اللي نالت اقبال ومشاهدات بسم الله ما شاء الله. نتمنى ثاني يعني تثقوا في هذه الوصفه وتجربوها وتسيوها، واكيد باذن الله رايحه تعجبكم، وكذلك يعني توليو معتمدين هذه الوصفتين. نجي هنا حبيباتي نوزن معاكم الشوكولاته الطلاء تاعنا اللي تحصلنا عليها. بدلت فقط الغيسيبيون انه الاخرى يعني لانه الشكل تاعها جاي ورده رايحه ان تسيح لي. شوفوا هنا حبيباتي، طبعا هنا كي نجيو نوزنوا حاجه ما نروحوش نوزنوا كما راه كاين البعض انه يوزنوا بهذيك الحاجه اللي راح يوضعوا فيها. لا هنا حبيباتي فقط يعني نردوا الميزان للصفر باش تكون مصداقيه تامه في الوزن. عندي 402 غرام في البواط الاولى. نروحوا هنايا للبواط الثانيه كما راكم تشوفوا. يعني تحصلنا على كمية الله يبارك، تاكلوا وتوكلوا راح يعني تدوم لكم الأطول مدة ممكنة. شوفوا هنا حبيبتي أكثر من 300 غرام من شوكولاتة الطلاء، يعني تحصلنا على أكثر من 700 غرام شوكولاتة الطلاء. شوفوا هنا 320 ومن هي 402، يعني أكثر من 700 غرام شوكولاتة طلاء. رائعة جدا، ووصفة ناجحة مليار بالمئة. ديروها يعني كتحضيرات للدخول المدرسي. كما قلت لكم يعني وعدتكم اني نشارككم باي حاجه نديرها كتحضيرات للدخول المدرسي قبل ما نرجع يعني للعمل تاعي، هكا باش نشارككم كامل بالوصفات اللي تعاونني وتساعدني في المطبخ تاعي. كما راكم تشوفوا فقط حبيباتي اللي ماهيش مشتركه في القناه تشترك وتفعل الجرس هكا باش تتوصلوا كامل بجديدي، وكذلك كافه التحضيرات اللي نديرهم ان شاء الله باش نعاون روحي. شوفوا هنا حبيباتي القوام تاعها كيفاش خرج رائع جدا، يعني قوام كذلك اللون كما تاع برا تماما. شوفوا لي هذيك اللمعه اللي كاينه فيها، والبنه صدقوني حبيباتي البنه تاعها مضمونه 100%. نتمنى حبيباتي تثقوا في الوصفه وتجربوها وترجعوا لي بارائكم في التعليقات كما المره السابقه. تهلاو لي في رواحكم، تلاقاو ان شاء الله في عدد آخر. نقولكم سلام.